السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نحكوا على موهبة غنائية اللي قدرت تلحق للعالمية في فترة قصيرة تاع عامين، واللي قدر يخرج مئات الإصدارات ولا من أشهر مغنيين العالم، ولكنه كان مدمن تاع مخدرات، وهذا الشيء كان يقول فيه عادي في الغناء تاعو. اليوم راح نحكوا على جوس وورلد، واحد من أشهر الفنانين واللي مات بسبب جرعة زايدة من المخدرات يوم 8 ديسمبر 2019. النشأة ورحلة الصعود بسرعة البرق. زاد جراند أنتوني عام 1998 في عائلة محافظة في شيكاغو، وفوت الطفولة تاعو في هومود إلينوي، وانفصل الوالد نتاعو ملي كان في عمره 3 سنين، ونظرا لأمه كانت متدينة ومحافظة ما خلتوش يسمع موسيقى الهيب هوب. في أيام الطفولة نتاعو كان يسمع في الموسيقى اللي في الألعاب اللي كان يلعبها كيما موسيقى الروك، وكان معجب بها. وفي سن الرابعة بدا يتعلم بعض الآلات الموسيقية كيما الجيتار والبوق والبيانو، وبدا تبان موهبة تاعو. سجلته الوالدة تاعو كاراميلا ولاس في دروس موسيقية كي كان في السادسة من عمره، وبعد أن ظهرت القدرة نتاعو على حفظ الأغاني والتقاط الآلات الموسيقية في ظن أيام فقط، قالوا للمعلمين أنه ابنك يتمتع بموهبة. وفي السنة الأولى تاع المدرسة الثانوية بدا في صقل الموهبة نتاعو الموسيقية، بحيث طور اهتماماته بموسيقى الروك والبوب بعد ما سمع لفرق كيما وفي السنة الثانية ثانوي بدا جوس الراب، وبدا يخمم في الاحتراف في الراب وبداه كمهنة، وبدا ثاني في تعاطي تاع المخدرات وكان مدمن عليها. في البداية أصدر مقطوعات موسيقية باستخدام منصة بث الموسيقى عبر الانترنت، وكان اسمه جوس ذا كيد في تسجيلاته الأولية اللي بداها في 2015، وكان يسجل بالتليفون تاعو بحيث أطلق أول أغنية Forever. من بعد ولا اسمه جوس وورد، وبدا يخمم في العالمية، وبعد ما وقع جوس مع مجموعة انترنت موني في المراحل الأولى من حياته المهنية، وحقق ألبوم اسمه 999 نجاح كبير بزاف. ما كانش رقم 999 مجرد اسم الأول ألبوم برك تاع جوس، ولكن دار هذه التسمية على عكس رقم الشيطان اللي هو 666 بهدف نشر الإيجابية، وكان هذا رمز يمثل أهمية التضامن. أشخاص الذين يشعرون بالوحدة مجتمعا يشعرون فيه أنهم ينتمون إليه. جمع جوس وورلد جيل كامل من المراهقين والشباب على أمل إحداث تأثير إيجابي على حياتهم وليس مجرد غناء. الموهبة الفريدة. كان جوس ذو موهبة فريدة سواء في غزارة الإنتاج أو في قساوة الكلمات، وهذه الحاجة اللي خلته يوصل الألبومات تاعو إلى أرقام قياسية. كان أي واحد يتلاقى به يعرف باللي راه قدام موهبة. ويقول دي جي هيربو هو كاتب أغاني أمريكي ورابر، وأيضا صديق قديم لجوس. في المرحلة الأولى التي سمعت فيها جوس كان أمرا جنونيا. بعد الشهرة كان علينا أن نتذكره بحجم نجمه ومدى قوته، لقد كان متواضعا للغاية حتى أنه لم يستغل قوته. اعتدنا أن نقول له أخي هل تعرف من أنت حقا؟ أنت جوس وورلد. يقول مؤلف الأغاني والمنتج بيني بلانكو، وهو الذي اكتشف جوس على الانستغرام وديريكت بدا يسجل معاه في لوس أنجلوس، وكانت عجبته القدرة نتاع جوس في تأليف تاع الأغاني في دقائق. يقول بلانكو يسمع جوس ثانية واحدة من الإيقاع، يدخل ولا يأتي فقط مع كلمات ولحن، بل يأتي بالأغنية برمتها في لقطة واحدة. وقد قام ب3 مقطوعات أخرى، وقام ب3 أغاني أخرى ناجحة على نفس الإيقاع. سجل جوس بزاف الأغاني في ذيك الجلسة الواحدة مع بلانكو، وكان معه يدير نفس الشيء مع المنتجين الآخرين. يقول بلانكو نعم سجلنا 8 أغاني في اليوم الأول، لم يكن الأمر كما لو كان يهرتل بالكلمات لا معنى لها، لقد جعلتني تلك الكلمات أشعر بشيء ما كانش مهتم جوس بالمجد بزاف، كان مهتم أنه يستمتع هو وأصحابه بالأغاني اللي كان يخدمها. في عام 2017 كانت أغنية لوسي دريمز اللي غناها سولو هي أولى الأغاني اللي تدخل قائمة مجلة بيلبورد. اللي ما يعرفش مجلة بيلبورد هي مجلة أمريكية متخصصة في مجال صناعة الموسيقى، بحيث جابت هذه الأغنية أكثر من 800 مليون مشاهدة على موقع اليوتيوب، حوالي 1.9 مليار مرة استماع في منصة البث سبوتيفاي. الأغنية ساعدته في كسب صفقة بقيمة 3 مليون دولار مع استوديو التسجيل. في عام 2018 خرج انترسكوب جود باي ريدانس، هو أول ألبوم له، وكانت لوسي دريمز هي واحدة من الأغاني الألبوم، بحيث باع أكثر من 39 ألف وحدة في الأسبوع الواحد برك، وتصدر المرتبة 15 في مجلة بيلبورد. وبعد هذا استمرت القاعدة الجماهيرية نتاعو في النمو بسرعة، وكان باقي للتاريخ. بعد نجاح رحلة جوس في الصعود للقمة بسرعة البرق، كانت صعيبة أنك تصدق أنه راح تكون النهاية تاعو مأساوية بهذه السرعة. به كان مدمن تاع مخدرات. المخدرات والنهاية المأساوية.
بدا جيوس في التعاطي تاع المخدرات في المرحلة الثانوية كما قلنا، وهو اللي صرح في صحيفة نيويورك تايمز في عام 2018 أنه استخدم كساناكس ملي كان في المدرسة الثانوية. وقالت صحيفة لوس أنجلوس تايمز في مقالة لها أنه جيوس بدا يشرب في الكودايين في الصف السادس، وأخذ عقار بيركتوس أول مرة ملي كان في 14 من عمره. وفي نهاية عام 2019 ولاو صحاب اللي قراب من جيوس يتقلقوا عليه ولا يستهلك المخدرات بزاف. ويقول جيوس في أغنية لينويزمي واللي تحكي على الصراع اللي كان فيه جيوس مع المخدرات والعواقب اللي جابتها له في حياته بسبتها: أنا أرى الموت، هل سأموت الليلة؟ هل هذه النهاية؟ أنا لا أعلم، لقد أهلكت الكلى والكبد، إذا مت نعم سأموت صغيرا. طبعا ما نقدرش نحطكم المقطع تاع الأغنية باسكو راح ندي كوبي رايت. الكلمات نتاعو تبين أنه كان قاعد يعاني من معركة اللي راه فيها مع الإدمان، وبالرغم من أنه كان عارف أنه هذه المواد رايحة تضره وأنها فعلا ضرت له الكبد والكلى نتاعو. وفي كل يوم يفوت يبان أنه مش مستعد للتعافي، جرعة واحدة لا تكفي، أريد أكثر من جرعة، هكذا يقول. في يوم 8 ديسمبر 2019 جات صدمة، مات جيوس وورلد. مات بعد أقل من أسبوع من عيد ميلاده 21، وهذه كانت النهاية المؤسفة نتاعو. تزعم المصادر أنه جيوس كلا بزاف مخدرات باش يخبيها على العملاء الفيدراليين وقت الهبوط في المطار تاعو. كانوا العملاء والضباط يستنوا في الطائرة نتاع جيوس الخاصة في المطار تاع شيكاغو، لأنهم اشتبهوا أنه يلقاو عنده مواد مهربة. واللي كانوا مع جيوس في الطائرة ما قالوا والو، بصح كانوا يتوقعوا برك الواش صرا في الدقيقة الأخيرة المغني الراب. حيث يقول لورد: مع معرفة كيف كانت حالة جيوس ذلك الأسبوع ومعرفة مدى تأثيره في الليلة السابقة للسفر، فأنا على استعداد للاعتقاد بأنه تناول جرعة زائدة بصراحة. لا أعتقد أن هناك مؤامرة أعظم تدور حول خفايا وفاته. في 22 جانفي وبعد وفاته بشهر تم الكشف للجمهور عن سبب الرئيسي للموت المغني الراب، لأكدت أن الوفاة نتاع مغني الراب كانت بسبب جرعة زائدة من المخدرات. إرث لا يمحى حتى بعد وفاته. النجاح نتاع جيوس الكبير ما حبسش في اللحظة اللي مات فيها، لأنه مازالت الموسيقى نتاعو من بين أكثر استماعا في العالم. ومش هذه برك، طلقوا ألبومين لجيوس بعد وفاته واللي كان مسجلهم من قبل. في يوليو 2020 أول ما طلقوا الألبوم نتاعو ديريكت تصدر المركز الأول على قائمة مجلة بيلبورد، وزادوا طلقوا الألبوم الثاني في 10 ديسمبر العام اللي فات، وكان فيه بزاف فيتات مع جاستن بيبر وبولوجي وسوغا وبي تي اس. وخرجوا فيلم وثائقي من إنتاج HBO بعنوان جيوس وورلد أنتو ذا أبيس، واللي خرجوه بعد الألبوم بأيام قليلة. تقول الأم تاعو أنه صعيب عليها أن تشوف بنها حقق كاع هذا النجاح ولكن ما يقدرش يستمتع به، مع أنه كانت المسيرة نتاعو في الراب قصيرة، إلا أنه خلى إرث في الراب وفي الهيب هوب بصفة عامة، بحيث قدر أنه يوصل للملايين من المعجبين في العالم. هنا سبقنا الله بانت هذا الفيديو. إذا عجبك هذا الفيديو ما تنساش تبارطاجيه مع أصحابك. كان معكم عبد الرزاق، بيس.